ايه تعال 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 تعال. ايش ال ارميها على الارض. اوه هي في هون expired ID خسارة. يلا خلينا نبلع واحدة. نخالفه ولا نصرخ عليه؟ I'm issuing you a ticket for littering, which will be around $25. Oh, come on! That's so much money! كلمة زيادة باخذك على القسم. يلا. Have a nice day. شامطة 25 دولار بقول have a nice day. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أحمد وزير الدين، رجعت لكم فيديو جديد. فيديو اليوم راح نلعب لعبة Police Simulator. فكرة اللعبة باختصار انك انت شرطي وروح كبالك على الناس، ايش ما بدك تقدر تسوي، تقدر تخالف الناس، تعتقلهم، تخالف السيارات، اللي بدك اياه بتسويه. طبعا اللعبة هاي لساتها بيتا، ممكن نلاقي فيها مشاكل او lag. ان شاء الله ما بنواجه اي شيء. بدون ما نطول اكثر لا تنسوا ال like والاشتراك و let's go، خلينا نقبل انا على الناس. خلينا نبلش مخالفات. فهو بقول لي okay هاي مبدئيا منتهي الرخصة. بقول انه لازم اعمل focus على على اللوحة، اعرف متى انتهت. زي هيك مكتوب هون 19 سنة 2019، احنا هسه بسنة 2020، يعني هاي منتهية. طيب كيف نعطي؟ هاي ال expired، لوحة منتهية. okay زادوني 10، يعني صح. علقنا له اياه يا شباب. okay هذا كيف لوحته؟ لا هاي 21. okay هون ايش؟ 21. ها قول لي هون expired. ايش هو ال expired؟ اوه مدة الوقوف خلصت عنده، بقدر اخالف عليها. ممتاز والله، راح نلم مخالفات بالهبل. وين طيب؟ هاي ابلع. ايوه ايوه. لا 21. تاكسي. اوه اهلا وسهلا يا تاكسي. شو التاكسي هذا؟ شكله زي سيارة الشرطة. ايوه بقدرش احكي معه. طيب اللوحة منتهية. شوف مدة الوقوف شكلها مش منتهية. لا تمام. ايش وقت تطلع هون انت؟ والله ال ID لازم. Here you go. كيف بدي اعرف عليها شيء؟ لا يكون expired. طيب لا مش expired. كان نسوي لها اشياء ما مش عاملة اشي، حرام. خلاص ايش؟ روح نقصت 5. ليش؟ اقول اني فتشت واحد بالغلط يعني. هاي 21. اوه هذا منتهي منتهي مدة الوقوف. حبيبي ده. وينها؟ هاي يبلع. okay وكيف النمرة؟ بركب هناك. لا ما قدرناش، خسارة. كيف مخالفة 2020؟ متودون بداهية بس طالع على الرصيف في مخالفة. Parking area. اوه هيها on sidewalk. Nice والله، كل اشي هون له مخالفة. ابلع مخالفة. بقدرش اوقف واحد من الشارع زي هيك، هذا تدعسنيش. فيها ايش سيارة هذا؟ ايش هذا؟ برضو هذا 21، 21. تترازل عليهم. 21 اتوقع بتكون. تعال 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 بس ما اقدر اوقفه. هيو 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 بحكي معك، وقفوا لي اياه. هيو يا شباب يا دورية، كيف تحكي مع الشرطة يا جماعة؟ منتهي الرخصة. وقف انت، وقف وقف انت بدالها. لا لسه بقدر اوقفه اصلا؟ لا بقدرش اوقفه وهو ماشي. okay خلاص سيبك من المشي. طيب لا معطيه. okay هذا صار في عكس الاتجاه. تعال يا حبيبي، تعال يا بابا حبيبي، كيف بدك؟ okay wrong direction. okay ابلع مخالفة كبير. ليش واقف هناك؟ جايك جايك. انت ايش شو الصفة هاي انت؟ no parking area. يا رب صح. القم صح تمام. ايش يا معلم؟ كيف الحال؟ الله هويتك لو سمحت. هات سماعات ما شاء الله. انتهي الهوية يا شباب. 25/5/2020 بتكون منتهية. طيب كيف بدنا ممكن يطلع؟ اوه مع مارجوانا، nice. ماريجوانا مع مخدرات. طب بدنا I stopped you because I have probable cause that you were part of a drug deal. Okay. No, that's just not true. It's chalk powder. I'm a painter. مشكلتك مش مشكلتي. تعتقله. حامل معاه مارجوانا. مش عارف اني واحدة هاي selling بيع هاي. دول الكحول. I have to arrest you for driving under the influence of cannabis. Please move on to the sidewalk. بسوق شوية طيب. Please. No. ابلع ولا تعال. طب ايش خلاص هيك داخل على الشرطة. طيب ولا بس transport. تعال. I need some backup here to take a suspect into custody. Understood. We're sending the closest transport to your location. خليك بقول لك انا painter رسام. يا جماعة معاه مخدرات. ليش نقصوا لي؟ ايجوا ليش نقصوا النقاط؟ معاه مخدرات. تعال يلا تعالوا خذوه عادي. عاد okay. ايوه احا what replay day. اقول عيد كل شيء. عيد كل شيء يا شباب. يا حبيبي okay دقيقتين وجايبوك. تعال تعال طيب تعال دقيقتين. I've detained you here because I saw you jaywalking. I'm so sorry. خلص مسامح الله معك. تعال okay مسموح خلص. مش صاف هنخش بالحيط. يكون معاه سلاح. طيب خلينا نفتشه. مش هون search. Your shift is over, officer. اوه ال shift خلص. معه يويو و spinner. okay مع السلامة. okay معاي. ارجع على هذا تلبسه. خلاص هذا عملي. okay نروح shift report. سايب 54 نقطة اللي خسرتهم. هذا ال shift الثاني يوم الثلاثاء. لا خلاص. بس شباب وصلنا لنهاية الفيديو، أتمنى يكون الفيديو عجبكم واللعبة عجبتكم. طبعا هاي زي ما قلت لكم بيتا، عشان هيك ممكن يكون فيها lag، يكون فيها مشاكل، بس لما تصدر اللعبة كاملة إن شاء الله راح نلعبها نجربها أكثر. بس إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا ال like والاشتراك، ومع السلامة.